الله غفور، الله غفور، الله رحيم، الله رحيم، الله يحب المحسنين. هو خالقنا، هو رازقنا، وهو على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. يا رب العالمين، الله الله الله، صل على طه الأمين، الله الله الله، في كل وقت وحين، الله الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. نور محمد صلى الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله. املأ قلبي باليقين، الله الله الله، ثبتني على هذا الدين، الله الله الله، واغفر لي والمسلمين، الله الله.